السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، ودائما معكم في إطار نماذج الفرد تاعنا concernant chapitre 2 les facteurs étaphiques et leur relation avec les êtres vivants. دونك كيف ما قلت لكم تحت طلب مجموعة من التلاميذ نخدم معكم بزاف النماذج باش هكا ان شاء الله باذن الله غيجيكم فرد من هاد الفروض، بما انني تنزيدكم بزاف ديال لي زيكزامبل غير باش تجيبوا النقطه وتجيبوا لي 20 على 20. علاش لا؟ حتى شي حاجه ما مستحيله بالخدمه وبالاراده. بيان سور غادي تجيبوا 20 على 20. ولاول مره غادي يشاهد لا فيديو ما خسرتي حتى شي حاجه، دير سبسكرايب ابوني وديروا دي لايك الفيديو باش تعم الفائده وكلشي يستافد باذن الله من هذا الفرد ويجيب لا نوت. علاش لا؟ دونك غنبداو على بركه الله. هاد الحصه هادي نخدم معكم لا بارتي ديال لا ريستيتيوشن دي كونيسونس. اخر بارتي كنت خدمت معكم، اخر فيديو كنت خدمت معكم بارتي ديال ريزولمون سيانتيفيك. هاد الحصه هادي نخدم معكم ريستيتيوشن دي كونيسونس بالنسبه لهاد ليكزامبل الفرد عليه 6 نقاط. نبداو على بركه الله. لا كيسيون الاولى، définissez les termes suivants. عندي جوج ديال لي termes، عندي المينيراليزاسيون اي لو هيغروسكوبيك. المينيراليزاسيون بالعربيه هي التمعدن، لو هيغروسكوبيك هو الماء المرطب. غندوزو للديفينيسيون. بالنسبه للتعريف هنا قال لنا لا مينéralisation. بالنسبه للتعريف ديال لا مينéralisation، la minéralisation c'est la transformation du carbone organique des glucides de cellulose en dioxyde de carbone et de l'eau. C'est la fermentation et la respiration. minéralisation يعني كتكون التمعدن، يعني كتحول ليا c'est la transformation de l'humus en matière minérale. هذاك الذبال كيتحول الماده معدنيه صافي، يعني الكربون اورغانيك ولي غليسيد انسيدوس هادو كاملين كيكونوا بيان سور كيتحولوا لاش كيتحولوا اون ديوكسيد دو كربون اي دو لو. كاين جوج ديال العمليات، كاين المينراليزاسيون ها هو التعريف ديالها، وكاين ليميفيكاسيون. لا سولك على ليميفيكاسيون اللي هي التدبل، سي لا ترانسفورماسيون دو لا ماتيير اورغانيك فيجيتال اون ايميس، يعني هي تحول الماده العضويه الى ذبل صافي. هذه ليميفيكاسيون. في الحاله الا قال لك انا درتهم بجوج حيت مرتبطين مع بعضياتهم هاد جوج العمليات، ليميفيكاسيون اي لا مينيراليزاسيون. بالنسبه للتعريف ديالو هيغروسكوبيك او بيان بيليكولار اللي هو الماء المرطب، elle est intimement liée à la surface des grains du sol, ainsi elle ne peut pas être absorbée par les plantes. بالنسبه لهذا النوع ديال الماء هو لي انتيمون على سيرفاس، يعني انه مرتبط بواحد الارتباط شديد مع الجزيئات اللي كتكون في التربه. مثلا الا لقينا لي غران دو سابل ولا لارجي ولا شجر تيكون مرتبط معهم هذا الماء واحد الارتباط شديد دون فاصون ان لي بلونط ما يقدروش يابسوربيو هذا النوع د الماء. يعني هذا النوع د الماء انيوتيليزابل بار لي بلونط، غير ماء اللي هو غير مستعمل من طرف، غير قابل للاستعمال من طرف النباتات. هذا كتعريف لو هيغروسكوبيك. نمشيو لا كيسيون 2. pour chacune des propositions numérotées de 1 jusqu'au 5 une seule bien sûr proposition est correcte. يعني من 1 حتى ل 5 راه كاين واحد proposition اللي هو correct، ما كاينش جوج. غنمشيو proposition الاولى، le pH du sol dépendant de la concentration. يعني ملي تنقول الحمض ديال التربه اللي هي البي اش عندها علاقه باش واش بليزيون اش بلس اش موان سي ا 2 بلس او بيان اش بلس او بيان كا بلس. اوتوماتيكمون كيف ما كتعرفوا ان البي اش دائما كتكون عنده علاقه بليزيون اش بلس، عندهم علاقه بليزيون اش بلس، يعني اللي اكزاكت واحد سي سهله البروبوزيسيون غير اللي ما بغاش يجاوب عليه. نمشيو البروبوزيسيون الثانيه، لا فورم دو utilisable par les plantes اي، يعني شنو هي نوع الماء اللي كيتستعمل من طرف النباتات. كنا شفنا 3 انواع، كيلو كابيلار الماء الشعيري، كيلو هيغروسكوبيك وحنا هضرت عليه دابا اللي هو الماء المرطب، قلنا هو ماء غير قابل للاستعمال من طرف النباتات وتيكون شديد الارتباط بالجزيئات. كيلو دو غرافيتي هو ماء الانجذاب، بما انه ماء انجذابي اوتوماتيكمون غيهبط بفعل الجاذبيه للاعماق ديال التربه، يعني بالتالي فهو ماء غير مستعمل غير قابل للاستعمال من طرف النباتات. يعني الماء اللي هو utilisable par les plantes هو غروند ا. يعني كإجابة على السؤال الثاني هي غروند ا. لو كابيلير الماء الشعيري هو لو بيان سور utilisable par les plantes، هو الماء القابل للاستعمال من طرف النباتات. نمشيو بروبوزيسيون 3.
Le complexe argilo-humique est une يعني المركب الطيني الذبالي est une association du sable à l'humus يعني هو الارتباط ديال الرمل مع الذبال non خطأ. l'association de l'argile avec l'humus bien sûr هو ارتباط الطين مع الذبال grâce à CA2+. شنو اللي تيربط ليا هاد الارجيل والذبال هو CA2+. يعني اي حاجه اي ايون اللي هو بوزيتيف راه كيربط ليا الارجيل وليمس كيربط ليا الطين مع الذبال. وبالنسبه للسي والدي راه خاطئين اوتوماتيكمون ما ان ب هي صحيحه يعني 3 ب هي اللي صحيحه. داكوغ نمشيو للغروند 4 ليميفيكاسيون. اي بحرا شفت معكم التعريف ديال ليميفيكاسيون اللي هو التدبل لو باساج دو لا ماتيير مينيرال فيغ لا ماتيير اورغانيك يعني تحول من ماده معدنيه الى ماده عضويه. خطا. لو باساج دو لا ماتيير اورغانيك فيغ لا ماتيير توتالمون مينيرال يعني الماده تحول الماده العضويه الى ماده معدنيه. نو خطا. سي لو باساج دو لا ليتيير دو سول فيغ ليميس. وي سي tout à fait bien يعني سي لو باساج دو لا ماتيير اورغانيك او بيان الفرش الحراجي اللي كنلقاو فيه لا ماتيير اورغانيك علاش كتحول ليميس. هذا هو سكون ابل ليميفيكاسيون ظاهره التدبل. يعني 4 سي هي اللي صحيحه اوتوماتيكمون دارها غلطه. نمشيو بروبوزيسيون 5 لي ستاد دو لا فورماسيون دان سول سون دون لوردر سويفون. يعني شنو هي مراحل ديال تكون التربه. شفنا في الدرس ولا شفتوا جميعا في الدرس شنو هي المراحل ديال التكون ديال التربه باش انها تجي وتكون كتكون با بليزيور ايتاب. اول ايتاب سي لا ديزيغراغاسيون دو لا روش مير. ملي تنقول لا ديزيغراغاسيون دو لا روش سيتادير سي لا ديستراكسيون دو لا روش مير يعني ان هذيك كتكون عندي واحد الصغره الام وكتفتت. هذه اول حاجه. D'accord, suivi par l'enrichissement de la matière organique يعني موراها ان التربه هذيك لا روش مير اللي تفتت ليا كتولي غنيه بالماده العضويه. يعني الماده العضويه علاش حيت كيبانوا ليا شي نباتات هكا اوليين هما تيبانوا ليا كيعطيونا لونغوشيسمون بار لا ماتيير اورغانيك. واخر مرحله هي لاباريسيون ديال دي زوريزون يعني ظهور مجموعه من الافاق ديال التربه. عندي 3 الافاق. واحد الافاق الفوق بيان سور اللي في التحت كاع كتكون غير من الصخره الام. الافاق اللي كيكون في الوسط والاخر افاق بيان سور كنلقاو فيه لا ماتيير اورغانيك وانسي دو سويت. يعني اوتوماتيكمون لا ديسيغراغاسيون دو لا روش مير سويفي دو لاباريسيون خاطئه. غروند بلاباريسيون دي زوريزون سويفي ماشي اول حاجه هذه اخر حاجه لاباريسيون دي زوريزون ظهور الافاق. يعني السير هي اللي صحيحه. علاش عندي لا ديستراكسيون de la roche mère يعني نحيل الصخرة الأم suivi par l'enrichissement يعني موراها اغتناء هذيك التربة بلا ماتيير أورغانيك المادة العضوية puis l'apparition des horizons يعني موراها ظهور مجموعة من الآفاق أو مجموعة من الطبقات. يعني اوتوماتيكمون 5 سي. نمشيو ل 3 repérer les affirmations correctes et corriger celles qui sont incorrectes. يعني غنقولوا اللي فغي راه نخليوها فغي واللي فو غادي نصحوها. les sols sableux présentent de faibles capacités de rétention en eau. قالك هنايا بالنسبه للتربه الرمليه عندها واحد لا كاباسيتي عندها قدره على الاحتفاظ بالماء اللي هي ضعيفه. وكيف ما كتعرفوا فعلا ان التربه الرمليه عندها قدره على الاحتفاظ بالماء اللي هي ضعيفه. الا درنا فيها الماء كبينا فيها الماء تيهبط داك الماء حتى فيها دي تخو واللي لا طاي ديال لي غان ديالها كبار اوتوماتيكمون عندها لا كاباسيتي دو ريتونسيون فيبل. نكملوا الجمله. سوكي بعد هاد لا بارتي اللي الجمله صحيح. سوكي امبليك اون غروند كونتيتي اون اون ديسپونيبل يعني هاد الشيء كيقول لي ان واحد لا كونتيتي دو يعني غتكون فيها واحد الكميه كبيره د الماء. alors que non بما ان لا كاباسيتي دو ريتونسيون قليله يعني هذيك لا كونتيتي دو ديسپونيبل غتكون قليله. يعني ان هاد البروبوزيسيون الاول راه فو. علاش حيت هاد الجمله الثانيه غلطه غنصحوها. بالنسبه للتصحيح لي سوسابل بريزونط نخليوها الجمله الاولى هي نديرو فاصله ce qui implique une faible quantité en eau disponible. هاد غروند باش نصحوها نديرو une faible quantité. هنا غروند غنديرو une faible quantité en eau disponible. نمشيو لغروند بي
l'action mécanique des végétaux sur le sol se manifeste par le creusement des galeries qui facilite l'aération. l'action mécanique des végétaux شكون اللي كيدير هاد شكون اللي كيحفر ليا دي غالوري انفاق في التربه بيان سور ماشي لي فيجيتو شكون اللي كيحفر لي انفاق هما لي لومبريك او ميان لي فير دو تير يعني هذا البروبوزيسيون راه فو غندير فو وغنديروا لا كوريكسيون لاكسيون ميكانيك هذه دي فيجيتو غنبدلوها ونديروا دي فير دو تير ولا لي لومبريك يعني ديدان الارض سور لو سول سو مانيفيست ونكمل الجمله كلها صافي les végétaux à des végétaux تبدلوها ديروا des vers de terre نمشيو les animaux qui vivent dans le sol se fuient à la lumière donc oui vrai هذوك les animaux الحيوانات اللي تيكونوا في التربه une fois تيشوفوا la lumière ولا الضوء ولا شحال تيهربوا من هذيك la lumière يعني vrai l'action mécanique des animaux sur le sol se manifeste par l'enfouissement de la litière riche en matière minérale et sont mélangés avec la matière organique يعني شنو هما الكائنات اللي شفنا في الدرس كيديروا ميلونج ديال لي ديفيرونط سترات يعني تيخلطوا ليا تيديروا تقليب ديال التربه تيخلطوا ليا لا ماتيير اورغانيك اللي كتكون الفوق وكيخلطوها مع لي ديفيرونط سترات هما بيان سور لي فير دو تير le sol contient des micro-organismes يعني microfaune uniquement non faux le sol contient des micro-organismes وغنزيد ندير بين قوسين des microphones et microflore ميكروفون اي ميكروفلور بجوج بيهم دونك اعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات غنتوقف معكم هنا ونقول لكم الى حصه مقبله باذن الله وحظ موفق لجميع التلاميذ والتلميذات ولا كان اي تساؤل كيف ما كنقول لكم انا راه هنا الاشاره حطوا لي لي كيسيون ديالكم في التعليق وغادي نجاوبكم ولا عندكم شي اقتراحات فيما يخص لي فيديو اللي غنحط بيان سور حطوهم ليا حتى هما علاش لا راه كناخذ يعني كنقرا تعاليق وكنحاول انني نطبق داكشي الا كان في الاستطاعه يعني يفوا تيقول لي حطي فيديو فيه ديفينيسيون هذا راه تنديرو دونك وكنتمنى لكم حظ موفق.